بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، تحية طيبة أحبتي. أيضا استكمالا موضوع الكيمياء المدرسية الذي كنا قد ناقشناه سابقا، الخاضع لمجلس الكيمياء الأمريكي والقوانين التي وضعت من أجلها. نحن هنا ندرس الكيمياء على موافقة بناء على موافقة مجلس الكيمياء الأمريكي الطبيعة المزدوجة للإلكترون، أو ما تعرف ب double nature of electron. طبعا بما أنه هنا يعني له طبيعة مزدوجة، إذا فنحن هنا نجزم بأن الإلكترون يتصرف أحيانا كموجة. وأنا قد تحدثت عن هذا الموضوع في سلسلة طرحت على قناتي المعروفة بميكانيكا الكم. تحدثت الإلكترون كموجة في معادلة شرودنجر. إذا الطبيعة المزدوجة الإلكترون أيضا طبيعة جسيمية وطبيعة موجية في نفس الحال. يأخذ الإلكترون مسافة محددة، كل إلكترون له مسافة محددة، لا يستطيع الإلكترون التواجد في أي مسافة، يجب أن يكون. لماذا هذه المسافة المحددة؟ لماذا الإلكترون له مسافة محددة؟ طبعا لأنه احنا فرضنا بأنه كمي، أنها تنطبق على شكل كمات، إذا له مسافة محددة تعرف حتى المسافة التي سوف يصلها بناء على تسليط الطاقة التي تسلط على النظام قبل حتى أن نشاهدها. وهذه من وظائف العلوم. أيضا أنا تحدثت عن وظائف العلوم في سلسلة أساليب تدريس العلوم. هو توقع، من أهم وظائف العلوم هو التوقع expectation. عندما ندرس العلوم ما الهدف منها؟ أن نتوقع حركته، أن نتوقع سلوكه بناء على هذا الكلام. The circumference of the orbit is equal to an integral number of wavelengths. لأن ال circumference هنا عندها of the orbit is equal to an integral number اللي رقم صحيح of a wavelength، مضاعفات ال wavelength، فهو تكون متصلة بهذا الشكل. هنا لاحظ here the wave does not close on itself evenly and is non-allowed. لأنه non-allowed هنا لأنه لن تغلق الموجة على بعضها البعض، فإنه حالات الإلكترون ليست مسموحة. إذا الإلكترون يأخذ عددا صحيحا من الستيت، من الحالات، وإلا فإنه غير موجود، لا نستطيع أن نجزم بوجود الحالة في بعدها. ها هي عندي هذا برنامج المحاكاة عندي هنا. لاحظ هنا قريب أنه من حالتين، وقلنا أن الأنيميشن وأوقفنا. لاحظ بأنه هنا عندي كيف نعرف أنه من حالتين. هنا 1 2 بتعداد الوجوه الخارجة 1 2، هنا 2، وهي عبارة عن من هنا إلى هنا، ويعطيني فوتون emitted. هذا طبعا هنا في ذرة الهيدروجين انرجي. إذا الإلكترون فقط له عدد صحيح. لاحظ لا أستطيع أن أقول 2.5 أو 3/4 أو 2 3/4، ليست بهذه السهولة. لنفرض أن مثلا وضعناها بهذا الشكل. لاحظ طيب الإصدار 659.12 نانومتر. أيضا لو وقفنا لاحظ وجوه 1 2 3. لو كان العدد ذو كسور فنستخدم عندي كم حدث بالرسمة تداخل هدام، فهذا لا ينشأ عندي الانبعاث أو الامتصاص في هذه الصورة. إذن يأخذ الإلكترون مسافة محددة. نحن فرضنا بأنه هنا الإلكترون على هذه الحالة الإلكترون ذو طبيعة جسيمية فقط. نحن هكذا كنا نعرف أنه ذو طبيعة جسيمية. دي بروي الطالب الفرنسي الذي كان يدرس التاريخ ثم غير من تخصصه إلى الفيزياء بعد مشاركته كعامل على الراديو في الجيش الفرنسي بعد الحرب العالمية الأولى، اقترح بأن الإلكترون يحمل طبيعة موجية أيضا.
إذا اقترح أن الإلكترون يحمل طبيعة موجية ليست فقط جسيمية، وهذا كان المهرب من هذا الاقتراح. لماذا الإلكترون يأخذ مسافة محددة؟ لم يكن أحد يستطيع أن يجزم أو يعرف لماذا يأخذ الإلكترون مسافة محددة، قيم محددة. فقال لنا بأن الإلكترون ذو طبيعة جسيمية، ليس ذو طبيعة جسيمية فقط، بل له أيضا طبيعة موجية. وكان هذا الاقتراح الذي قدم فيه دي بروي وحاز بناء عليه جائزة نوبل، وقرأه أينشتاين واستغرب من كم الجنون الموجود فيه، الجنون بين قوسين بين هلالين طبعا. لو كانت لحظة تاريخية في عالم الفيزياء بأن ترى الموجة والطول الموجي، يعني السلوك الموجي مع ماس السلوك الجسيمي مع بعضهما البعض في معادلة واحدة. وهذه هي كانت المفاجأة. ولكن عند تطبيقها وجدوا أنها تعمل، فتبنت المجتمعات العلمية اقتراح دي بروي وأصبح يعمل به إلى الآن في المجتمعات العلمية. لو نظرنا إلى هذه المعادلة لاندا equal h ثابت بلانك 6.63 بالعشرة والسالب 34 جول سكند على ماس، إذا ما العلاقة بين الطول الموجي والكتلة؟ أنا أسأل. لاحظ الطول الموجي في الأعلى هنا، عالم المدارس عالم بسيط جدا. الطول الموجي في الأعلى، الكتلة في الأسفل، إذا العلاقة بينهما عكسية. وهنا في مقصود فيها هنا في السرعة وليست ميو هنا في. إذا دعونا نرى جد طول موجة دي بروي كتلتها 2.5 جرام وسرعتها 15.6 متر في الثانية. سرعتها 15.6 متر في الثانية. مطلوب منا نجد طول موجة دي بروي بهذه المعادلة، هذا المعرف بطول موجة دي بروي. إذا لاندا equal h over mv، أو لاندا تساوي h على mv. 6.63 ضرب 10 أس سالب 34 جول سكند على 2.5 ضرب 10 أس 2.5 ضرب 10 أس سالب 3 كيلو جرام. طبعا حولته إلى كيلو جرام على طبعا هنا أصبحت بمقدار كيلو جرام ضرب 15.6 متر في الثانية. بعد أن تعويض هذه القيم يعطيني بأن القيمة 1.7 ضرب 10 أس سالب 32 متر طول الموجة. لاحظ كم موجة صغيرة جدا جدا جدا، لا يمكن رؤيتها، لا يمكن رؤية هذه الموجة في العين المجردة. لذا نطبق في هذه المجالات قوانين الفيزياء الكلاسيكية. أنا أدرس كيمياء هنا، ولكن هنا قلت لكم أن في بداية هذا القرن تداخلت الكيمياء والفيزياء بشكل كبير جدا، فنحن نتبناها كما تتبناها المجتمعات العلمية في الخارج، وندرسكم إياها. طبعا لا يمكن ملاحظته بالعين المجردة ولا حتى بأدق الميكروسكوبات أو حتى الليزرات، لأنه صغير جدا جدا جدا. لذا فنستمر في تطبيق الفيزياء الكلاسيكية في هذه القوانين. لكن هنا أنا أسأل، أنا قلت بأن العلاقة عكسية. افرض أن وضعنا كتلة الإلكترون كتلته 9.1 ضرب 10 أس سالب 34. لو أنت وضعت ضرب 10 أس سالب 31 عفوا، لو أنت وضعت سرعته، لو أنت وضعته إضافة إلى كتلته الكبيرة، ستلاحظ رقم أكبر من هذا الرقم بكثير. إذا نستطيع أن نرى طول موجة دي بروي في الميكروسكوبيك. هذه هنا سميناها الفيزياء الحديثة، لأنها الفيزياء تتكلم عن المستويات الذرية، تتكلم عن الجسيمات التي لا ترى بالعين المجردة. وهذه أيضا لها خاصيات كيميائية. مرة أخرى أكد أن ندرس كيمياء هنا، ولكن ندرس الكيمياء، وبحول الله سوف نستمر في أخذ مزيد من المعلومات عن الفيزياء الحديثة التي تقاطعت مع الكيمياء. مرة أخرى أحبتي أشكر لكم حسن استماعكم. لا تبخل علي بعمل الشير واللايك، الاشتراك في القناة، كتابة التعليقات والأسئلة، عمل لايك على صفحتي على الفيسبوك.
شكرا لكم. سلام الله عليكم ورحمة وبركاته.